السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. تحت طلب العديد من الأخوات اللي طلبوني على التحاميل لزيادة الوزن في بعض المناطق، المهم المنطقة السفلية. بزاف من البنات طلبوني، وانا اليوم يلا سمحوا لي اليوم اللي كتاب باش نحضرها مع الوقت ما كنساليش، سمحوا لي بزاف. المهم كنحتاج ليهم البكبوكه، نقول لكم الطريقه باش تصايبوها. غتجي تشدوها وفي الليل ترقدوها في الحليب وتخليوها حتى الصباح، وتنقيوها من الشوائب ومن الوسخ، وتخليوها المهم تخليوها تنشف. اما الا عندكم الامكانيات تقليوها في دروج جمل، ما عندكمش دخلوها الفران تحمر وعاد طحنوها. هي انا خليتها هكاك، عاد غنطحنها دابا. ها هي. ونحتاج الصوجه حتى هي طحنتها، ما حمرتها ما والو، طحنتها هكاك. والخزامه تكون جديده ونقيه، راه تبارك الله اللي كتكون دابا داخله ديال هذا الموسم راه كتكون جديده وريحتها ومن اللون ديالها نقيه حتى هي. انا شريت 2 دراهم، غندير منهم غير شويه، نتوما غتتبعوا معايا ان شاء الله. وجبت الكتيره راه فيها الماركات، كاينه واحد الماركه كدار للشعر، وهذه اللي كتكل راه هي هذه، كتكون شويه حمراء، راه هي اللي مزيانه ماشي اللي بيضه. طحنتها حتى هي غنغربلها. واحد المعلقه د الشيح راه عرفتوا البنات كيقتل الجراثيم وكيعقم. والدرد زيت العود، هو اللي عنده راه مزيان، هو من الاحسن ديرو، اللي ما عندوش ما يكلفش على راسو. واحد المعلقه د الحنه تكون مطحونه على اليد. البنات ما تيقوش فيها، تشريوها وتجيبوها ديروها، راه ما بقاتش الثقه صراحه، راه وقت صعابت يكون فيها الدوليه ولا تكون فيها شي حاجه. انا هذه راه طاحناها راسي على يدي حتى هي معلقه. وزريعه الكتان اللي طحنتها حتى هي، ما حمرتها ما حتى شي حاجه. العبار راه غادي ملي نبدا نخلط راه غنقول لكم. هذا زيت الحلبه صايبته، ها هو باش غنخدم منه. غناخذ الحلبه اللي لتحت هذه اللي شفتو نازله، وناخذ شويه الزيت ان شاء الله. نحط لكم الطريقه، الا بغيتو شي زيت كتبوا لي في التعليقات، واي زيت بغيتوه نحط لكم طريقته. والدهن تاع الماعز، الدهن يكون مزيان. الدهن راه صراحه راه زوين، حتى هو يعطي نتيجه. ها هو. اللي ما عندهاش الدهن دير زبده الشيه تبدل بها، ماشي مشكل. المهم زبده الشيه كتقضي غرض، راه حتى هي زوينه، الا عندكم ديروها. انا ما عنديش، عندي غير دهن الماعز، هذا راه حر. وانا العنبر قلبت عليه حتى عييت، لقيته ب6000 ريال وما كاينش. قالوا لي ما كاينش الفري. شديت هذا زيت كبد الحوت، تا هو راه زوين وشكروه الناس وزوين صراحه، واخا فيه ريحه الحوت. المهم معليش. وانا راه هاد الوصفه كدار فيها زريعه البصله. انا مصوبه هاد البصله بالزيوت، دايره فيها الحلبه وفيها الفلفله، غندير منها حتى هي. هيا غنستعمل منها شويه الزعتر، هذه راه مرقده مصايبه على يدي. والثومه شفتوها البنات، الثومه مرقده فيها، نحلها لكم تتشوفوها قرعه. ها هي فيها الثومه، فيها كل شيء. راه زوينه هاد الوصفه لتساقط الشعر، فيها ازير مرقده، ريحتها تبارك الله عاطيه. نتمنى نتوما تجربوها. المهم هاد الزيوت اللي بغات شي زيت ولا شي حاجه تخلي لي في التعليقات، راه نجاوبكم لي كومونطير. وهذا راه زيت الجنجلان وزريعه الكتان، حتى هو غندير منه. وشويه العسل، انا راه هذا شريته ديال برا، نتوما اي عسل عندكم. انا عندي هذا زوين ديال فليو، هو اللي غندير ان شاء الله. ندير منه معلقه. ودروه الجمل اللي ذوبتها وصفيتها، راه خاصها تذوب في باماغي باش تجينا مزيانه. ذوبتها على خاطرها.
واللي تكون عندها في المجمد ولا تبيتها في المجمد وتحكها في الحكاكه وعدوا غوبها ولا طحنوها في شي طحانه د الكفته. المهم على حسابكم نتوما. قلت لكم دروج الجمل انا كنقطع بعض المرات كيكون الصداع، الجيران عندي الله يهديهم فيهم الصداع شويه. هذه كيتلفوني والله. هذه دروج الجمل. المهم اللي ما عندهاش وفي الداخل دير شحم الماعز هو راه مزيان، دير الكلاوي ديال الماعز، ولكن من الاحسن تكون الكلوه. واللي ما لقاتش الكلوه ما عندها ما دير اللي ما لقاتش دروج الجمل دير الكلاوي د الماعز حتى هما كيكونوا مزيانين. حبيباتي دابا درت معلقه د الشيح، غندير معلقه زريعه الكتان ها هي، وجوج معالق خزامه. انا عاد غنغربلهم، وثلاثه د المعالق كتيره راه مزيانه. وغنوريكم واحد الكريم ان شاء الله الا عطا الله بالعمر. والصوجه حتى هي مزيانه، غندير فيها 3 د المعالق. هما كلهم هاد العناصر غادي نغربلهم ونطحن البكبوكه حتى هي دابا غنطحنها حدايا انا، حيت كنطحن في هادشي باش نخدمو في البلاصه. البكبوكه طحنتها غنديرها كلها، شديت شي المهم 10 دراهم. هذه البكبوكه غير من الاحسن ديروها كل 10 دراهم، راه مزيانه باش يلا تبارك الله يلا تعطي النتيجه ديالها. كيف شفتوا حبيباتي راه غربلتو مزيان من العواد، ما خليت فيه ما يكونوا فيه العواد لا حتى شي حاجه. دابا غنبداو في يعني باش نخلطهم. مهم نصيحه ننصحكم البنات اللي المهم انا بغيت نهضر على الدواء الفارماسيان. اللي بغات ديرو اللي ما بغاش ديرو ما ديروش. انا في هذه الوصفه ما غاديش نديرو، وهاد الوصفه اللي عطيتكم ماشي ديروها واحد الشهر ولا شهرين تقول اللي رقيقه بزاف، راه خاصها تصبر معاها من 6 شهور حتى العام عاد كتعطيها نتيجه، ونتيجه كتعطيها مزيانه يعني شي حاجه صحيه. اما داكشي الادويه وماكله الادويه وداكشي انا راه خاطيني منه وما عنديش عليه تجربه، وكنوصيكم البنات بلا ما تاكلوا داكشي راه غيخرج عليكم، راه غيخرج لكم شي المهم كيدير لكم يزيد لكم زياده في البطن. اولا كيخسر الصوره د الوجه، تيدير ترهلات في الصدر. يعني راه هذاك الشيء د الماكله زياده الوزن راه كتخرج على البشر. شحال من وحده انا واحد السيده اقسم لكم بالله العلي العظيم الا حيدت كلوه سبابها كلات العجنه فيها دردق، دارتها مع جاراتها وكلاتها. اقسم لكم بالله الا كدير الدياليز راه مولانا اللي شاهد عليه. انا شي حاجه ما نبغيهاش على راسي راه ما نبغيهاش عليكم اخواتاتي، ما نبغيش لكم شي حاجه اللي تضركم، ونتمنى عند الله تكونوا استفدتوا مني. هادشي اللي كنطلب انا. راه ما نقدرش نافقكم ونجي نقول راه نقدر نحط لكم وصفه وفيها الدواء غتبان عليكم في ظرف وجيز وتجيو تشكروني، ولكن انا ما بغيتش شي حاجه ما عنديش بها درايه، ما نقدرش نقولها لكم. ها هي درت معلقه كبيره ديال الدهن د الماعز، ها هي راه ما فيه لا تمر لا والو. هذا انا راه حيت كنتلف البنات في الكلام داكشي علاش جاياكم بشويه بشويه. وغندير معلقه درد زيت العود، ها هو هذا راه الدرد البنات هذاك اللي كيكون لتحت في البوديزه تاع الزيت، ها هو هذا درت 2 معالق. المهم نزيد شويه، ها هو ما يخسر عليكم والو. وهذا الزيت اللي قلت لكم زيت كبد الحوت، غير انا باش نكون صريحه معكم ها هو زيت كبد الحوت راه زوين. وشكروا ليا حتى العطار قلت ليه راه كنقلب على العنبر وما لقيتوش باش نصحني في بلاصه العنبر، قال لي هاد الزيت ها هي 2 معلقات. سمحوا لي 2 معالق زيت كبد الحوت. سمحوا لي راه طاحت لي الكاميرا، طاح لي التليفون حيت كنصور غير بالتليفون. قلت لكم زيت الجنجلان اللي عندها شعريه ديروا زيت الجنجلان وزريعه الكتان، هادو بجوج حتى هما 2 معالق كبار باش ما تكتروش داكشي حيت ما يكونش فيه التمر ويتشتت. واللي بغات دير الدواء ليها واسع النظر.
وهاد الزيت المهم اي زيت احتجتوها من هذه قولوها لي البنات، راني نصايبها على حسابكم. بحال هاد الوصفه انا كنحضر فيها على حسابكم، والله ما محتاجاها، ولكن ملي طلبوني البنات وداكشي ما قدرش نردها في وجههم. هما 2 معالق. انا تا كنبدا نصور ولا نسجل هكايا عاد كيدوزو الناس وعاد جيراني كيبدا يجي مصدع. 3 المعالق زيت الحلبه راه صاوبتها قلت لكم صايباها، وغنجبد شويه من هذا من تحت، معلقه كبيره الخليط اللي دايره انا من تحت مخمراه. اللي ما عندهاش بحال هكا دير الحبوب وطحنهم وتضيفهم هنايا، تضيف عشق كبيره. ها هما يا البنات 1 المعلقه د العسل الحر، ماشي اللي ما عندهاش بلا ما تعد براسها. ها هي معلقه، انا عندي هذا العسل الابيض هذا راه زوين فيه ريحه فري وكيحيد البرد. وغنضيف شويه الحنه، راه نسيت ما ضفتهاش، ها هو غير شويه حساب معلقه. هذه هي الوصفه البنات ديالي. دابا غنجمعها. بنتي كتبكي. المهم اليد راه خصها ضروري تكون مغسوله، اللي ما بغى مربيه الضفار ولا شي حاجه دير هذا، دير الليقات. انا راه مولفه نخدم بيدي، ما نقدرش نخدم بشي هكا بشي حاجه كتقنطني الا درتها. هما بلا تمر بلا تومه، ما ديروش التومه البنات. التومه راه غنوريكم طريقتها دابا. التومه انا راه دايراها في الزيت. هما دابا غنضيف دروج جمل. انا راه جبت غير 10 دراهم. ها هي هما بعد ما خلطتهم كيجيو على هكا. هما من الاحسن خليهم يباتوا خامرين ليله كامله. يعني انا غدا غنوريكم دابا كيفاش يتخدموهم. غديروا لهم هكا، تبركوا عليهم. بلا ما تنشفوا ما البنات في الخزامه، غير الشومه بشويه من الفوق. راه شحال من وحده كديرهم كتقولك ما كيتجمعوش ليا، راه هذه هي الطريقه. ها غير بركوا عليهم بحال هكا باش يتجمعوا. راه حطيت لكم الزريق وحطيت لكم التجريه، طريقه التجريه. ديروا هذوك المسائل هما الاولين، وعاد بداو الليق ديالكم ان شاء الله، ونتمنى ينفعوكم. راهم كاينين طرق بزاف في الليق، راه كاينين ديال الاعشاب. هما دابا انا هما بحال هكا كيف شفتوا انا فرشت في بلاستيكه هنايا في هذا البلاطو هذا باش ندخلهم المجمد. ماشي يجلس بحال هكا حساب ديك 15 دقيقه كاع، وغنحيدهم ونجمعهم في واحد القرعه. هانتوما معايا ان شاء الله حتى نكمل. غتقولوا لي طولتي الفيديو، ولكن انا راه هادشي اللي كنعرف، راه كان خصني نوصله. كاين بعض المرات كنكون ناسيه على المعلومه. وبالنسبه للبنات اللي في الداخله، البنات اللي شافت هذا الفيديو بغات تستافد منه، ما عرفتش شي عشبه ولا ما عرفتش شي حاجه، تخلي لي في لي كومونطير راه غنجاوبها. راه ما نبخل حتى على شي وحده، انا داكشي اللي تنعرفو نقولوا لكم.
صافي دابا نمشي على هاد الطريقه هكا بعد ما نكملهم. دابا جبت واحد القرعه اللي نقيه فاش غنديرهم، غنحطهم بحال هكا. شفتوا دابا انا غير وريتكم، غنحطهم هنايا وندير عليهم زيت العود ونحطهم في الباب تاع الثلاجه. هما مجموعين غير بالشحمه، ما مجموعينش بالتمر، باش نكون متفاهمه معكم. الا درتوهم وهما حطيتهم خارج الثلاجه اكيد ما غادي يتشتوا، غيبقاو مرخيين، ما غيبقاوش جامعين الرسم، يعني ما فيهمش المواد اللي غادي يضربكم عليهم البرد. انا ما درتش لكم العشوب اللي غيخبطكم عليهم البرد. البكبوكه كيف شفتوا باش ما يخبطش عليها البرد البنات راني درتها في زيت العود، درتها سمحوا لي رقتها في الحليب وحمرتها وعاد طحنتها. ديروا هذيك الطريقه. راه البكبوكه والاعشاب الا ما كانوش مخدومين مزيان راهم تيزرقوا الوجه كيزرق، الدات كلها كتولي زرقاء حالتها. هما بحال هكا كيف شفتوا. تكبوا عليهم زيت العود وتحطهم في الباب تاع الثلاجه وتكون القرعه معقمه. نتمنى تستافدوا منهم حبيباتي. هما المهم هذه هي الطريقه ديال التحاميل. راني ساليت منها. دابا غندوز معكم للطريقه الاخرى باش ان شاء الله تصاوبوا الزيت اللي غيمشي لكم مع التحاميل. انا عطيتكم فيديو كله بيا ما كنساليش، ما كنعطيش انا صراحه ما كنعطيش قيمه لهذا الشيء زياده الوزن، سمحوا لي. داكشي علاش بغيت اليوم خصصت هذا النهار ننزل لكم الفيديو كله. صراحه والله ما صورت شي حاجه على ود هذا الفيديو باش نحطوا البنات طالبيني شحال هذه الدروه الجمل اللي شاطت ليا اللي شيت من التحاميل. غادي دابا نديرها تسخن ونرجع لكم. ها هي دابا سخنتها شويه، راه غير 10 دراهم دروه الجمل. غتجمع لكم اليوغ وتصايب لكم الكريم باش تدهنوا ان شاء الله. تبعوا معايا دابا. هي دروه الجمل. المهم انا راه القياس اللي درتو. المهم هنا راه غيكون حساب نص كاس. غيسمحوا لي الجيران اليوم ما نعرف مالهم كيكون فيهم صداع شويه، ما عندي ما نقول لهم. صبروا معايا البنات. وغادي نضيف الزيت اللي باش خلط الزيوت. ها هي معلقه كبيره زيت كبد الحوت، وزيت الحلبه. المهم ديروا القياس اللي بغيتو، 2 معالق كبار. انا حبيباتي خاطركم والله ما صراحه ما محتاجيش اليوم، ولكن خاطركم وغادي ان شاء الله نخرجهم صدقه نيت ما فيها باس. المهم راه ما خسرتش عليهم انا اصلا بزاف، تكون تقريبا شي 30 درهم اللي خسرت كلشي. وغنضيف شويه من زيت البصل، وراه فيه زيت، فيه الحلبه، فيه كل شيء، حتى هو فيه زيت الزعتر، فيه الزعتر، فيه الازير. ها هو معلقه وحده. وكيف شفتوا زيت الجنجلان وزريعه الكتان. ها هو راه هذا الشيء راه كيبغي المداومه، كيبغي الصبر. راه ماشي ديروا واحد الشهر ولا هذا وتقولوا ما دار لينا والو، راه ما هذيك راه ما تمكنش، يعني راه كيبغي داكشي الصبر. والكتيره دابا ها هي راهم المهم 2 معالق كبار هنايا. ها هما ولا معلقه ولا على حساب. المهم هاد راه حيت كبيره راه 2 معالق هادو. ها هما هذا هو الكريم. بغيتو تزيدوا فيه الدواء ديال الفرماسيان كيبقى لكم نتوما اختيار. دابا هاد التحاميل حضرتهم. ها الكريم باش دهنوا ان شاء الله غنزيد فيه شويه الدهن. نسيتو الدهن اللي ما عندهاش دير زبده الشيه. ها هو حتى هو غنزيدو هنا نضيفو. هذه هي الوصفه. راه هادشي اللي كاين. راهم كيتباعوا دابا كريمات لزياده الوزن في بعض المناطق، راه غير الدروه تاع الجمل وكيخلطوها، ولا محالش غتكون كاع الدروه، غتكون غير شي شحم.
واللي بغات هاد الدروه وكانت في شي بلاصه وعرفتني نقضي ليها غرض مرحبا بها. الحمد لله خوت مع بعضياتنا. ها هي دابا الوصفه غنديرها في شي قرعه ونرجع لكم ان شاء الله. حبيباتي ها هو الكريم باش دهنوا. راه عندي كريمات اخرين وعندي طرق اخرين، ولكن درت لكم هذه اللي سهله وبسيطه، يعني يقدر اي وحده ديرها فيكم. راه هي هذه. ها هي دابا انا سالينا دابا من المهمه كلها، تحاميلها ما حضرتهم. والدهين باش ندهنوا راه ضروري باش تدهنوا يا البنات، راه الجلد الا ما دهنتوش راه ما غيعطيكمش نتيجه. دابا ها هو الكريم، ها الكريم، ها الدهين. شنو غنديروا دابا؟ اول حاجه غديروا وهي غديروا الجريه هي الاولى، ويكون الحال دافي، يكون الجو سخون ما يكونش الحال بارد. غتجريو مزيان وتنقيو الدات ديالكم، واللي رقيقه بزاف تصاوب ديك الزريق اللي حطيت. ما بغيتوش الزريق قولوها ليا، وغادي هاد المره غنقيد لكم في الورقه. انا ما يمكنليش غنبقى فهمتوا البنات، ما يمكنليش نبقى نشري داكشي ونجيبو ونبقى نحطو. يعني هاد المره غنقيد لكم الورقه ونقول لكم كل شيء بالورقه والستيلو، نتوما سجلوه واستافدوا منه ان شاء الله. كيف قلت لكم كاينه اللحسه وكاينه يعني بزاف طرق. المهم انا غنخلي من هذا الشيء بلا ما نخلط الهضره، انا شويه كنتلف. دابا هذا الكريم هذا كيف قلت لكم درتو الجريه واللحسه ولا الزريق ولا المهم شي حاجه. ها هي مشات. غديروا 7 ايام ديال الثوم يكون احمر. 7 ايام قبل ما تبداو التحاميل ديالكم. 7 ايام كل ليله غتشدوا وحده هكا تشويوها. لا كان الفاخر شاعل ديروها في وسط الفاخر بقشرتها، ما كانش الفاخر مشعول غديروها في شي مسمار ديال الشوا وتسخنوها فوق البوطه، تخليوها تشوى مزيان وتطفيوها في زيت العود وغتتبعوهم 7 ايام. يكون ضريس غير صغيور لمده 7 ايام هي الاولى. عاد كتبداو التحاميل ديالكم. والكريم هاد الكريم ملي غتبغيو ديروها البنات راه ضروري خاصكم تغسلوا البلاصه ولا ديروا فوطه دافيه وعاد دهنوا به. وبعد دهنوا به شنو غديروا؟ اللي قدت دير به ماساج. دير اللي عندها مثلا غير قرعه الكوفيتير ودير في الغطايه شميعه وتحطها، مثلا تحط الشميعه بحال هكا وتحطها راه كتمص كيتجمع الاكسجين. راه غتكونوا شايفين في بعض الفيديوهات راه كاين القديره بالقرعه وداكشي وصافي، وكتبقاو ديروا ماساج بحال هكا. اللي ما عندهاش هادشي كله شنو غدير داك الفونطوز اللي كان ما عرفتش رانا المهم هادشي اللي كنعرف له السميه ديالو اللي تنخويو به لافابو اعزكم الله، غتكونوا عارفينه. كيمص لينا داك الا كان محقول لينا بالماء وداكشي غتبقاو هذاك تحطوه وديروا به ماساج. راه كيدير غير 160 ريال. المهم ديروا به ماساج وعاد ديروا التحميله ديالكم. ونتمنى لكم ان شاء الله التوفيق، وتنقول لكم بسلامه عليكم. واللي ما عرفتش شي حاجه ولا ما استافدتش من شي حاجه تخلي لي في التعليقات، وانا مرحبا بكم وانا راهن اشارتكم.